بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثال من كتاب بروفيسور ألان ويليامز Designs of Steel LRFD على ASCD على الإكزامبل 4.15 عنوانه Moment Redistribution. قدام حضراتكم Continuous Beam 2 سبان، كل سبان 20 قدم. الW dead load 1 كيبس بير فوت including البيم سيلف ويت، واللايف لود WL 3 كيبس بير فوت. المفروض ان احنا نصمم determine the lightest adequate W10، يعني هو ما سابناش تايهين، حدد لنا قطع W10 using steel of with a yield stress 50 KSI ده uniformly distributed load. زي ما اتفقنا وزي مستر باودز ما قال ومستر ألانز قال، لازم القطاع يحقق ان هو يكون كومباكت، يعني بمعنى اللمدة بتاعه الفلانج واللمدة بتاعه الويب لازم تكون اقل من اللمدة بي بلاستيك بتاعه من الزيرو لللمدة بي عشان القطاع يبقى كومباكت، ده شرط. فاحنا الاول بنحله كانه كومباكت ونعمل سيلكشن ونشيك في الاخر على انه كومباكت ولا لا. نستعرض البندنج مومنت بالنسبه للتين سبان اللي هو دبليو تربيع على 8 في النيجاتيف و7 بوزيتيف في الفيرست سبان والسكند سبان. اذا هنحله بالطريقتين ال ار اف دي والاي اس دي هنلاقي بالنسبه لللود كومباينيشن لل ار اف دي 1/10 ديد 1.6 لايف، يعني دبليو التيميت بيساوي 1/2 في 1 زائد 1.6 في 3 يساوي 1/2 زائد 4.8 يساوي 6 كيبس بير فوت. لو بطريقة الأسد allowable stress ديزاين يبقى ديد زائد لايف، يعني 1 زائد 3 ب4 كيبس بير فوت. الاثنين متماثلين، عندي نيجاتيف دبليو ال تربيع على 8 هيبقى دبليو التيميت في حالة ال ار اف دي و700 دبليو ال تربيع في حالة البوزيتيف. يبقى في ال ار اف دي اللي هي على الناحية الشمال عندي الالتيميت 6 مضروب في السبان اللي هي 20 تربيع على 8 اديني 300، والبوزيتيف دبليو ال تربيع التيميت في 7 من 100 يعني 168 فوت كيبس. نفس المعاملات مع اختلاف الحمل. الام نيجاتيف هنا التوتال بتاعي 4، يبقى 4 في 20 تربيع على 8 بيساوي 200 فوت كيبس، والبوزيتيف 7% في 6 في 20 تربيع يديني 112 فوت كيبس. ده الكلام ده قبل الريديستريبيوشن اللي اتفقنا عليه. هنعمل ريديستريبيوشن بالنسبه للاثنين في السلايد اللي بعدها ان شاء الله. زي ما اتفقنا حسبنا هنا 300 في النيجاتيف وهنا 168 و168 ال ار اف دي على الشمال وده التيميت لودز، والاي اس دي 200 و112 و112. تمام. عايزين نحسب الفاينل ام في، هضرب ده في 9 من 10 هيبقى 9 من 10 في 300 270 اهي، لكن هنا باخد الافريج بتاع ال 300 اللي هو ال 150 واضربها في 10%، بقيت 15 اجمعهم على 168 يديني 183 اهو زي ما حضراتكم شايفين. مين الاكتر؟ الاكتر هو ال 270 اكتر من 183، وبالتالي اللي انا هبتدي اشتغل عليه واقارن بيه اللي هو ال 270. تعال نشوف موضوع الاسد. عندنا ال 200 في 9 من 10 هيساوي 180، والافريج 100 هنا صفر وهنا 200 يبقى هنا 100. 100 في 10% ب 10، ال 10 هضيفهم على 112 يبقى 122. 180 اكبر من 122 هيبقى هعتبر ال 180. برضو حضراتكم عارفين دلوقتي ان احنا لو بنبتدي بال ار اف دي بنجيب منه القطاع، بنحسب الزد اكس. الزد اكس بيساوي الام نومينال على البوينت 9 45. عندنا ال 270 في 12 على
الفاي اللي هي 9/10 في 50 ب 45 هيديني 72 انش تكيب. هروح على الجدول تيبل 3/2 اللي هو سورتد بالزد اكس، هلاقي اختار بقى قطاع 10. هنا مش هاخد البولت، هيبقى عندنا W10 في 60، يبقى القطاع بتاعنا هو W10 في 60 سيلكتد. بس عشان الخطوة الأولانية أتأكد إن هو كومباكت، لازم أحسب لامدا فلانج ولامدا ويب في حالة البلاستيك، وده الكوفيشنت اللي هو 38 جذر اي على الاف ييلد و3.76 اي جذر تربيع اي على اف ييلد، يديني 9 15 90 55. عشان اطمن على هذه المعلومات بروح عند 1 اللي هو السكشن بتاعنا، عند الدبليو 10 على ال 112 في الدبليو شيب، هيديني الويب والفلانج. ادي الرسمه بتاعتها. بشيك على البي اف على 2 تي اف، عندي هنا 10 1/10 على 2 ضرب 0.68 يديني 7.43 اقل من 9.15. وبالنسبه للتاني اتش ويب على تي ويب اللي هو بيديني الاوفرول اللي هو 10/2 اللي هو دي، اخصم منه 2 فلانج واقسم على السماكه بتاعت الويب. ادي السماكه بتاعت الويب، ويب ثيكنس اهو اللي هو 7 اللي هو 0.42. هيديني 21 اقل من 90 55. من الجدول اللي فات بعد ما اخترنا واذا حققنا الكومباكت بنلاقي انه اول رقمين، اول الرقم الثاني والثالث، الثالث بتاع ال ار اف دي بيقول لك ان فاي بيندنج ام بلاستيك اكس اللي هو البيندنج مومنت حوالين المحور اكس زي اللي احنا شغالين يعني، المفروض يديك 280 في حاله ال ار اف دي، وفي حاله الاسد هيدي لك 186. فاحنا هنوصل ان شاء الله لهذه الارقام مع بعض. دلوقتي حققنا ان القطاع كومباكت، اقدر بعد كده اقول ان ام نومينال هي في حاله ال ار اف دي 9/10 ام بلاستيك، والام بلاستيك اللي هي الاف ييلد في الزد اكس. الزد اكس الاف ييلد 50 والزد اكس بتاعتنا 47 74.6 اهي 74.6، واقسم على ال 12 هيديني 279 75%، اللي الجدول كان بيقول لك المفروض ان هي تكون 280. يبقى احنا اتفقنا. نرجع نفتكر ان كان اعلى قيمه للنيجاتيف هي ال 270، وبالتالي احنا سيف في حاله ال ار اف دي. في حاله الاسد عندنا كل هسه مش هستعمل ال 9/10، هنضرب الاف ييلد في الزد اكس على اللامدا بتاعته اللي هي 1.67 اهي. ادي زد اكس 74.6 في الاف ييلد 50 على ال 1.76 هيديني الكلام ده بالانش كيب، اقسم على 12 احوله الى 186.18. من الجدول كان بيقول لي 186. نفتكر ان كان المومنت اللي احنا ابتدينا بيه بالنسبه للنيجاتيف كان 180، وبالتالي اصبحت الموضوع بتاعنا مظبوط. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.